الرحيم ألا سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله ما شاء الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل سبحان الله. لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش سبحان الله. لإيلافهم رحلة الشتاء والصيف. سبحان الله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سبحان الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. الله أكبر ولله الحمد. بسم
الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله.